السلام عليكم ورحمة الله. جيراننا الأعزاء، جيراننا في الدي 1 في الار 3، جيراننا في العاصمة الإدارية الجديدة جامعا. النهارده هناخد جولة في الار 3 وجولة دي 1 في منطقة الار 3. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة ولايك وفعل الجرس عشان نكمل معاكم ونعمل لكم فيديوهات تانية. تابعونا لآخر الفيديو. احنا النهارده معانا عمارة 82 83 و84 و78 وأهم مميزات الأربع عماير دول. ولو انت من سكان اي عماره من دول اكتب لنا تحت، ولو انت من سكان الار 3 اكتب لنا رقم عمارتك واحنا نصورها لك. احنا دلوقتي كده ان شاء الله بناخد جوله في العاصمه في منطقه الار 3 في الدي 1. احنا داخلين دلوقتي على المنطقة المركزية، منطقة المحلات. المحلات دي هتفتح كمان 15-20 يوم يا جماعة، اللي هي اتباع بالمزاد. أغلى سعر متر في مصر. الصيدلية سعر مترها 201,000. السوبر ماركت 107,000 المتر. المخبز 125,000. خضار وفاكهة 118,000 المتر. ده هي المنطقة المركزية اللي فيها السوق. أول منطقة هتشتغل في العاصمة الإدارية في الار 3. قصادها على طول بقى العمارة الجميلة جدا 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 ال 82. مبروك على اللي خد فيها، اللي هي ميعاد تسليمها يوم 21/3. مبروك عليكم، انتوا خدتوا في مكان مميز جدا. بس إذا كنتوا بتحبوا الهدوء زي ما انتم شايفين، وده شكل العمارة من بره. حاجة بصراحة ممتازة جدا. قبل ميعاد التسليم يا جماعة بيعيدوا التشطيب على العمارة كلها، ومعانا نماذج لكده ان شاء الله في الفيديو اللي جاي تشوفوها. معانا عمارة كانت هتتسلم تاني يوم، صراحة عاملين فيها شغل جامد جدا. ان شاء الله الفيديو اللي جاي. ودي عمارة 83، دي عمارة المحبوبة اللي انا واخد فيها. انا واخد في الدور الرابع اللي فوق، دي الشقة بتاعتي. الجنب ده كله ده الشقة بتاعتي، بتطل على الشارع برضو، وهي بعد العمارة 82 طبعا على طول. عمارة برضو من العماير المميزة جدا واللي انا محظوظ جدا جدا بيها. جنبها جاردن. دي المدخل بتاعها يا جماعة، احنا طلعناها في الفيديو اللي فات. طبعا حاجه ممتازه جدا. ديت الشقه بتاعتها مساحتها 152 متر طبعا. دي احنا ميعاد استلامنا يوم 23/3. هيبقى يوم 3 ان شاء الله. عماره برضو من العماير المميزه جدا جدا جدا. جنبها بقى على طول عماره 84، برضو عماره مميزه جدا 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 على ناصية الشارع. بيجي بقى قدامها على طول المسجد بتاع المجاوره. قدامها برضو منطقه مفتوحه كبيره جدا. ده المدخل بتاعها. انا ملاحظ في مشكله في الدور الارضي، مش عارف انتوا تتفقوا معايا ولا لا، ولو تتفق معايا اثبت لي في التعليق. الدور الارضي اللي هو ده قريب جدا من الارض. هو المفروض مش يبقى عليه حديد، او ينفع يتعمل له حديد. ده المسجد قصاد العماره 84، برضو من الحاجات المحترمه جدا جدا جدا. شغل راقي وشغل بسيط، حاجه باحترافيه عاليه قوي بصراحه. البناء المصري، ومعانا فيديوهات تانية برضو هتشوفوها، ابدع.
ابدع في العاصمه الاداريه الجديده. تسلم ايد اي حد بنى اي حاجه في العاصمه الاداريه، بصراحه كل حاجه باحترافيه وبنظافه وبجمال. من الجهه المقابله ليه اللي هو مقابل العماره 84 عماره 78 برضو عماره مميزه جدا جدا جدا، بسم الله ما شاء الله، ومبروك على اللي خد فيها. هتتسلم يوم 9/3، هيبقى يوم 3 برضو، مبروك عليكم تتهنوا بيها. عماره من العماير المميزه جدا برضو في الدي 1 والار 3، برضو قريبه جدا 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 من المنطقه المركزيه ومن الجهاز العاصمه. عماره مميزه جدا بسم الله ما شاء الله، مبروك علينا يا جماعه. والله يعني انا مبهور جدا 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 بالشغل اللي معمول في العاصمه، وعلى فكره الاسعار بتزيد بشكل مبالغ فيه. ده الباركن خارجي، كده في المنطقه المركزيه ومتوجهين الى شارع جهاز العاصمه. في العماره دي برضو ممتازه جدا، واخده ناصيه الشارع بسم الله ما شاء الله. بصراحه العماير كلها كل عماره فيها ميزه، مفيش مكان مش معمول حسابه. مبروك عليكم جميعا. ولو انت عايز نصور لك عمارتك اكتب لنا في الكومنتات. دي عماره واحد، دي اول عماره اتسلمت، العماره المشهوره جدا اللي فيها شقه واحد، عماره واحد. هنشوفها الفيديو الجاي كامله ان شاء الله.